طلاب احنا لازم نعطل. اي والله صحيح. هاي شنو يا عطله؟ السجاج يعني برمضان يردون نداوم. اي ما بيها شيء، خاف هو هذا السجاج ما يعرف شنو عطله. هسه لازم احاكي المدرس. يلا طلاب انتبهوا وياي. استاذ هارون يقول يعني برمضان ليش ماكو عطله؟ هذاك المدير يروح سئله شنو شكو، هذا روني اكيد. شنو السالفة وين طفرت علي؟ استاذ روني يريد عطله وانا ما اريد عطله. السجاج انت حتى الجمعة والسبت تداوم. طلاب برمضان اكو عطله. يا الله الف الحمد لله وشكر، احسن خبر سمعته اليوم. طلاب من اليوم راح تبدا العطلة. استاذ ايش وقت تخلص؟ ورا رمضان اكيد. لك اخ بطني. هارون ايش بيك؟ يا معود بطني شبعت عطلات، وين لاقيها ما تقول لي؟ السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام حجي، اقدر اخذ ابني للبيت؟ حجي اخذه منا لورا رمضان. استاذ وانا ابني حسن علي اقدر اخذه؟ اكيد حجي اخذه. لك السجاج ايش عندك هنا بعد؟ روح للبيت. استاذ انت بكيفك تقطع عطله؟ هولك كان غير المدير. يعني هسه احنا السجاجين وين نروح؟ كان انتم حتى برمضان تداومون. حضرة المدير هم ذول السجاجين. والله اليوم ولا اطلع من المدرسة على ما تدرسوني.